بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اخواتي حبايبي طلاب ثانوية عامة عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بخير. في تركتين مهمين جدا ان شاء الله لو عملتهم ربنا يكرمك وحاجة كويسة حابب انوهك عليها. احنا في رمضان وفي حاجة مهمة جدا انت ممكن لو عملتها ممكن فعلا تساعدك على المذاكرة جامد. الا وهي اطلب المساعدة من والدتك او من والدك او من اخواتك اللي في البيت. يعني ايه؟ يعني انت داخل تذاكر، احنا في رمضان، في مسلسلات، اكيد مش هتمنعهم. يعني انت ممكن فعلا تمنعهم على فكره، إن لو الموضوع فعلا مهم جدا انت ممكن فعلا تمنعهم، تقول لهم معلش يعني شهرين دول وثلاث شهور، بس، وتوكلوا على الله اعملوا اللي انتوا عايزينه. بس معلش المسلسلات بتشتتني، الاصوات بتاعتكم بتضايقني، لا بتاخر في المذاكره، انا كده هحس ان انا متوتر اكتر. فلا، اطلب المساعده، ما تتحركش. ده يعني ده والدتك يا ابني ووالدك واخواتك. الموضوع ده فعلا فرق جدا. طلبت المساعده من والدتي، بداوا يهيئوا لي فعلا البيت، يعني لدرجه ان هو فعلا اللهم بارك، يعني ربنا يبارك في اهالينا كلنا واحفظهم لنا يا رب. سابوا لي الشقه لوحدي في الفتره دي، بسبب ان فعلا الاجواء كانت صعب ان انا اذاكر في الاجواء دي. يعني صعب جدا ان انا اركز، صعب جدا ان انا اوصل لمراحل كويسه في المذاكره. ما اتحركتش، بدات اتكلم، لا يعني بعد اذنك يا ماما الموضوع ده بيضايقني، انا مش عارف اذاكر، مش عارف اركز. فواحده واحده كل يوم لما اكلمها في الموضوع كانت كل مره بتقطع حاجه. يعني اول يوم مثلا بدات تروق وانا نايم، تظبط البيت، تظبط الاكل وانا نايم، بحيث موضوع الاصوات الخارجيه الكلام ده كله ما يشغلنيش. ده رقم واحد. رقم اتنين، شكيت من نقطه كذا، فبرضه بدأت تبحث ازاي تبطلها وازاي النقطة دي ما تأثرش عليا، لدرجة ان خلاص بعد ما اشتكيت انا كنت رخم بصراحة في الحتة دي. ويعني خليك رخم في الحتة دي هتفرق معاك ان شاء الله. في فترة كده ما كانش في حد في البيت غيري، هي ما كانتش يعني هي ميزة، بس برضه ليها جوانب سلبية انك تكون في البيت لوحدك ومفيش حد رقيب عليك. لا، خلي والدتك واهلك موجودين، قول لوالدتك ربيني، تابعيني، طب يعني خليكي في متابعه مستمره ليا، انت وصلت لايه، الدرس الماده دي عامل فيها ايه، المذاكره بتاعتها، المدرس بتاعها، درجاتك في الامتحانات. اطلب من والدتك كده، وان شاء الله ربنا يبارك في كل امهاتنا. اطلب منها والله هتساعدك وهتفرق معاك جدا. النقطه دي مهمه جدا. اطلب، روح قول لها بعد اذنك يا ماما، يعني انا شايف ان الموضوع فعلا بقى صعب الفتره دي وعايز مراقبه، وانا نفسي ما بتساعدنيش قوي، فممكن تساعديني. اطلب من صاحبك قول له ما تيجي مع بعض كده نسال بعض، يعني انت خلصت ايه النهارده، وصلت لايه. هيحفزك، هتوصلوا لدرجه كويسه مع بعض، هتحفزوا بعض على المذاكره والحل اكتر. انت حليت ده ازاي. والدتك بقى تبدا تتابعك، ايه درجاتك في الامتحانات، انت ليه غبت من الدرس ده النهارده. هتلاقي فعلا منهم عطف يخليك تكمل. هتلاقي وهي بتكلمك نظرات فيك، شايفه فيك حاجه حلوه، ده هيكون حافز ليك انك حرفيا لو ما بتقومش الفجر هتقوم الفجر بقوه وبتركيز نشاط، اكنك رايح الملاهي كده حرفيا. هتقوم الفجر انا هذاكر. لا، النظره بتاع امبارح دي غيرت وفرقت معايا. هي فعلا حاجات بسيطه بس بتفرق جامد. دي النقطه الاولى. النقطه الثانيه هفتكر اقول لك ماشي. والتركات تانية والمهم برضو يا جماعه، احنا في النهارده 23/2، يعني تقريبا امتحاناتكم في بدايه 6 او 10/6، خلاص فاضل تقريبا، يعني اعتبر النهارده خلاص احنا في شهر 3، معاك بالظبط 8 ايام 8 ايام وشهر 3 يبدا. شهر 3 اللي هو يكون فاضل 3 شهور، 8 ايام. 8 ايام ده انت عندك بالظبط تقريبا 5 مواد مهمين، او 5 مواد المفروض تركز عليهم، تقريبا 4 احياء، كيمياء، فيزياء، عربي وانجليزي وفرنساوي، ماشي. 6 مواد زي ما انا قلت، في منهم 4 مواد اللي هم الاساسيين اللي عليهم تركيز جامد قوي، عربي، احياء، كيمياء، فيزياء. والانجليزي طبعا مهم جدا، والفرنساوي برضه. الفرنساوي والانجليزي انت ممكن تاخدهم، المادتين دول اللي هم هيفرقوا جامد، اللي هم ان شاء الله خليك كده اظن في نفسك. في بصراحه تركيز افتكرتها مهمه جدا برضه، هقولها في نص الكلام. على طول اقسم بالله انا كنت بعمل الحركه دي، وهنزل الصور اللي انا عامل فيها الحركه دي. كنت دايما بكتب في اي كتاب وفي بدايه اي درس امضي لنفسي كده: دكتور السيد رمضان
هتقول لي كان مستواك ايه لدرجه انك واثق في نفسك ان انت هتبقى دكتور السيد رمضان وتكتب كده وتمضي لنفسك؟ اقسم بالله نفس الخط ده كده، اتمنى يكون واضح او اتمنى يكون باين. دكتور السيد رمضان كل شويه في بدايه كل كتاب ده يعني اسمك في اول صفحه في كل الكتب دكتور السيد رمضان ان شاء الله. في كل ما احس ان انا يأسان، لا انت هتبقى دكتور. دي مش روح دكتور، مش روح واحد بيذاكر ان شاء الله يبقى دكتور. هو يشاء القدر وحصل كل المستحيلات عشان فعلا ربنا يكرمني واحقق اللي نفسي فيه. الحته دي بتفرق جامد جدا. ولما رجعت ابص لشكلها والخط واقسم بالله في دموع جنب بعض الامضاءات دي، اقسم بالله في دموع وفي اثر دموع، باقسم بالله. فبعد ما تخلص انت هتحس بجبر عظيم من ربنا. اللي بيعمل الحركه دي يا ريت يعني تقول انت فعلا بتعملها وتثبت نفسك هنا. انا فعلا بعملها، وان شاء الله 3 شهور واكون محقق اكبر واعظم حلم من احلامي، وربنا يبارك فيكم. دي تركه اللي كانت في النص. التركه اللي كنت بتكلم عنها خلاص، ان انا عايزك تبدا تحل امتحانات ال8 ايام دول. هتحاول بالظبط كده تكتب المقصد، هتكتب هي 5 دقايق بالظبط، 5 دقايق ما تطولش. اظبط المنبه بعد مثلا هي 41 دقيقه بالظبط و50 دقيقه 8 دقايق. انا معايا هتجيب ال4 كتب تحطهم قدامك معايا بالظبط. في ال4 كتب دول في كل كتاب 3 دروس متراكمين جامد وحاسس ان انا مش فاهم. في ال8 ايام دول هتمسك كل درس، كل يوم 3 دروس. تخلص 6 ايام هتلاقي نفسك مخلص التراكمات الكبيره اللي عليك وهتبدا، وان شاء الله ربنا هيوفقك. يعني احنا في رمضان وربنا ان شاء الله هيبارك لك في الوقت. في ال8 ايام دول تحدي لنفسك، انا لازم اخلص كل التراكمات اللي ورايا. لو في كل ماده هتكسرهم، مش لازم في ال8 ايام لو ما خلصتهمش يبقى انت كده مش هتوصل وكده غلط وانا كده ما بذاكرش اصلا. لا، كسر فيهم. مبدا الاستاذ محمد صلاح يا ما اتكلم عنه، المستر محمد صلاح طبعا، المستر محمد صلاح بتاع العربي، يا ما اتكلم عن مبدا التكسير ده. فاللهم بارك، مبدا مهم جدا وكويس جدا. وان شاء الله تخلص 8 ايام دول، تبدا في شهر 3 حل امتحانات حل امتحانات حل امتحانات حل امتحانات حل امتحانات حل امتحانات. اهم حاجه، حتى لو بتجيب يا عم 17 من 60، الامتحان اللي بعده هتجيب 25، الامتحان اللي بعده 32، الامتحان اللي بعده 40، الامتحان اللي بعده 45 50 55 لحد ما توصل ان شاء الله اللي هو 59. دي بالنسبه لك ايه القرف ده؟ امتحانات كتير، حل كتير كتير كتير، وحط في نفسك قدام نفسك على طول كده انا فعلا بتطور. ايه الحلاوه دي؟ لا، المعلومات دي كويسه. وتجيب نوته لكل ماده، كشكول كبير اللي اسمها ملاحظات الامتحانات فقط. الحته دي اصلا ما كنتش فاهمها قوي في الدرس. والحته دي هتبص تلاقي نفسك مجمع 25 صفحه 30 صفحه فيهم خلاصه الخلاويص. وبس كده، كل سنه طيبين. اتمنى لكم التوفيق وربنا يكرمكم. هذه التركه الاولى، دعوه انك تطلب من اهلك ومن والدتك تابعيني وراقبيني وعشان خاطري ساعديني، ومش هتتاخر عليك باي حاجه وهتشوف مفاجاه ان شاء الله ربنا يكرمك. النقطه الثانيه، اعمل حركه الامضاء اللي قلت لك نمضيها. النقطه الثالثه، تبدا تحل امتحانات من شهر 3، ما ينفعش تتاخر اكتر من كده. وانا متاكد ان في ناس بتتفرج عليا بتحل امتحانات من شهرين. ربنا يبارك فيكم وان شاء الله توصلوا. بس كده، سلام.